الدمع محبرتي وسهم حبها قلم، بهما أكتب قصة ثقمي، رأيتها فقلت هي ودق قلبي، وأصبحت دنياي سعادة وهي سعدي، ويوما تلو اليوم تفرح بها عيني، وجاء يوم خاطبت فيه سر أنسي، وأبصرتها عن قرب وأدمعت من فرحي، تبسمت بثغرها الضحوك، أيا ويلي عقد من الماس يلمع في ظلام ليلي، رأيت عيناها فلم تحملني قدمي، نعم هي نعم هي صدقت يا قلبي، بحبها متيم في عشقها غارق آسرة عقلي، حيرتي كانت في أول السطر أتحبني أم أني أسير وهمي. عن إخبارها منعني خوفي وظل حبها يستشفي ببدني، قال الطبيب لا دواء لك عندي، ترياقك حبها وشفاؤك قولها أنت حبي، لم أطق احتمالا وجاء وقت سؤلي، أيا أجمل من رأيت أنت حبي، جئتك مريضا خضبت بالدمع خدي، أأنا أم أني تائه في حلم، بالدمع كتبت ثاني سطري فقلبي معها وقلبها مع غيري، مات قلبي والصبر مع روحي، جفت عيني وقد نضبت بحيرات دمعي، وأصبح منه محبرتي دم خطبت به رسالة لمن كنت أسميها حبيبتي، حيرة فدمعة هدم، تلك هي قصتي.